75 175 كيف النور ازاي تعرف تفكر يعني ايه بقى ستورنج دي بقى كده استنى يقول لك ايه بقى كده جبت لكم اكيد عامل الصوت ايه رايك لو لقيت دول بقى مع بعض ولا تحت عايز حاجه تعمل لي فايبريشن تعمل الصوت يعني ايه ازاي بقى اتعلم بصي الفرنجه جول ولا فرنجه جول واليوبيا اللي عملها كده من هنا البيزا الزطاني واليوبيا واللاتر فرنجه جول هو التوصل من الجنبين دول المفروض نورمالي اي حد فينا طبعا مين اللي بيشرح يا باشا؟ التخان ومين تاني؟ العواجيز فاكرين؟ يقول ايه بقى؟ خلي السوفت تيشو بتاعهم يبقى ريدندنت والعواجيز واقفين عندهم لاكستي السوفت تيشو ها؟ فايه اللي بيحصل يعني؟ المفروض وبعدين يشخروا كده مش هيخرجوا بالنهار غريبه ومش بالليل يعني مثلا لو نام النهار يشخر برضه عشان يقول لك ايه؟ قشطه يعني هو البنات بالنهار تشخر ده كلام غلط لما بينام هو النوم المفروض طبيعي ولا بيبقى بالليل مش بالنهار لما بيقول لك الشكل بقى بالليل بيقول لك ستيل يعني لو في ستيل نهار مفيش شكل برضه المهم يعني ما علينا طيب هو بيشخر بالليل ما بيشخرش بالنهار ليه؟ during day time بتاخد التون بيسمع اصلا طول عضلات فيها الفرنج الجول غير كده ان كميه الاكسجين اللي داخله مش كويس فتبص تلاقي الفرنج الجول مصل تون بعد عن بعض الفرنج الجول بعد عن بعض بعد عن بعض بعدين ايه اللي بيحصل بقى؟ لما بيروح يستيد بيتمطع كده عشان يبقى ستيدنج ايه اللي بيحصل؟ بتبص تلاقي فيها هيبوكسيميا الاكسجين بيقل تبص تلاقي فيه ريلاكسيشن في المصل الريلاكسيشن ده بيعمل لك ايه؟ مور هيبوكسيميا مور ريلاكسيشن والهواء داخل وخارج فايه اول لغايه لما تمشي يبدا يلبس بعض يبدا الصوت يطلع ويطلع بقى ايه يا ولاد؟ ليه بقى؟ الصوت الهواء داخل وخارج بتاع ده فيه نار اللي هو بارشل اوبستراكشن بارشل اوبستراكشن بيحصل لك هيبوكسيميا مور ريلاكسيشن مور نارو مور هيبوكسيميا مور ريلاكسيشن هتلاقي الصوت بيطلع صعودي يطلع وبعدين هوب يبقى خالص انت اصلا كنت قاعد عامل لك وصله دي كنت قاعد الوصله دي بجد هو بيخش كده انا حكيتكم انه كنت عملت كده عايز اقول لك يعني المهم ايه الواحد بس سمعها كذا مره يعني الكلاس بتاعك بتحصل فيه مرتين ثلاثه لا يعني ساعات كده بيتاخر ولا كده بترسم تروح برضه مكان طلع اللي بيحصل ايه بقى يا باشا؟ الريلاكسيشن الصوت بيعلى ايه كل شويه بيقربوا مع بعض مش مره اكتر لغايه ما تكون لابس نار حلوه اسمها ابني ستيل ابني طب هو بيعملها ايه؟ اسمها جاسبنج طب ازاي حد يقول دي جاسبنج؟ اول ما ياخد الشاحه دي الهواء بيخش بقى مش هلاقي عفريت ها؟ بس هي دي يعني مصر بيجي يكون بيقعوا بعض الصوت بيختفي لمده 10 سكند كده ولا حاجه تبقى ايه؟ راح بقى اصبعه بص كده بقى صباعي يعني هوب لوك بار والسبب بالكار يبقى انا عندي حاجه اسمها اسمها ايه؟ فايبريشن يوتيوب بارشل مره جميله فايبريشن صوت الشمال بتنظر صوت بلد ها بلد في المود والبيت ده صح حاجه بتقول ها امال الابنيه دي معناها ايه؟ كومبليت سيشن بريفيو يوتيوب كومبليت مره جميله حاجه فرق ستوري فرق ايه؟ ابنيه حاجه مثلا سؤال كل الناس اللي عندهم ستوري بيبقى عندهم
ليه؟ يبقى الابنيه الدور الثاني. الدور الثاني يكون عليه الدور الاولاني. الاول عندي فرشه اوبستراكشن سكورينج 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 سكورينج. وانس انا اقدر ازيد سليب ابنيه لازم يكون في سكورينج. ايه يا ولاد؟ يبقى all patients with sleep apnea are snorer. بس مش كل سنورر في الابنيه. في حاجه اسمها ساس اللي هو سليب ابنيا سندروم. ايه سليب ابنيا سندروم؟ انت قاعد غلطان في عيشتك فالشورى يا سمكات ماركو طبعا انت بتلبس اللبسه شكرا ما بتطلعكش منها غير عزرائيل. ها؟ لسه قاعد بقى انت يوم يعلم بالله ربنا انت قاعد بقى قاعد كده وانت ستوري قدام وبعدين مع كل اللي بتبقى هتخلص انت عايز بقى ايه تروح بقى خلصت مش انت اللي لبستها تلبسها خلصت يقول لك لو عندها ستيل امن هخلصك كمان. طب ستيل امن ده تعمل ايه؟ عدلها يا معلم. يعني عدلها 30 امن اتاك during 7 hours sleep يعني اقعد بقى يا معلم. اول كده امن وعندك 2 3 اقعد عد لغايه 7 ساعات نوم. لو جالك لسه 20 مش بتحرك انك تخلع. يبقى سليب ابنيا سندروم دايجنوز عاملين يا ولاد 70 تايم اوف سليب ابنيا during 7 hour night sleep. يعني ينام 7 ساعات وعد له 30 ابنيك اتاك. يعني ايه ابنيا اصلا؟ السيشن اوف بريد few seconds يعني او 10 seconds during sleep. هات اللي بعده. طيب قبل كده عندك حاجه اسمها سنترال اوبستراكشن. السنترال دي لها تعليم هو اصلا اسمها كلام. يعني ايه ابني يعني؟ سنترال كورس ده تكرير عارف ليه؟ لان دي لازم يكون في ايجنت سي ان اس. الريسبيريشن سنتر الكهرباء اللي طالعه منه ما عادش توصل للمصل بتاع الريسبيريشن. عارفين الكيمادوز؟ الدانتل يعني عارفين ازاي؟ بتنفس مش تحت ايه؟ عشان ما عادش في الكهرباء طالعه من البرين او برين رايحه فين؟ للريسبيرات مصر. ها؟ ده نفس الفكره بالظبط. السنتر ده يبقى سنترال كوز. يعني اكتب كده حاجه في السي ان اس زي الكوما والميت كده. زي الكوما والميت. يعني حتى لو انت عندك اقول لك ايه؟ بوليمايلايتس مننجايتس وبرين تيومرز وكوما. يعني كانت الحاجات اللي بتضرب الاثنين. ماشي؟ بعد كده يقول لك ايه؟ الاوبستراكت دي بتاعتنا بقى. دي بتاعت نفس الستوري. يعني ايه اوبستراكت؟ يقول لك السي ان اس او سنترال يعني يقول لك ما عادش فيه كهرباء مفيش ايفورت ريسبيريشن نايم كالم اهو. ماشي؟ طب التاني بتاع الاوبستراكت ده بيتنفس بس فيه ريزيستنس. ريزيستنس ليه؟ عشان عنده بارشال اوبستراكشن. كلام مفهوم؟ يبقى ايه الفرق بين الاوبستراكت وبين السنترال؟ السنترال مش اصلا ايفورت اوف تريتمنت. لكن الاوبستراكت فيه ايفورت بس هيجيز ريزيستنس. طيب اسباب الاوبستراكشن ايه؟ السبب فيه اهو. ايه اللي يقفل لك ممر الهواء يا باشا؟ لو قلنا في ليجن في السيرفر في النوز او في النيزل فاينكس او في الاورو فاينكس او في الهايبو فاينكس، دي الاماكن اللي لو فيها ليجن تعمل لك اوبستراكشن. يعني لو عندك مثلا في النوز قفل زي ايه؟ شديد السيرفر، نيزل تيومر، نيزل بوليت، الكلام ده كله يقفل لك ممر الهواء صح؟ طيب في النيزل فاينكس زي ايه؟ نيزل فاينكس بص يا ولاد علموا على كلمه تيومر في الكل. علموا على كلمه تيومر في الكل ده عندك تيومر. نيزل تيومر، نيزو فرنجل تيومر، اورو فرنجل تيومر، هايبو فرنجل تيومر، كل دي ماسس. جميل يا ابوي؟
طيب بعد كده الفيتا سيبتم او بوليت ده في النوز. طب في النيزوفايروس اشهر حاجه بتقول لك هواء الهواء يا ولاد. ادينويد. طب في الاوروفايروس اللارج تومسس ايه كيسنج تومسس؟ كيسنج تومسس هو اللارج تومسس او يضمن فلاكس يوفلا اللي هو البلد. طيب في الهايبوفايروس انت قلت لي هايبوفرنشال تيومر صح الكلام؟ بيقول لك ماكرو جلوسيا وماكرو ناسي. ايه ماكرو جلوسيا؟ لو اللارج اتطن يعني واحد مثلا الطالب بتاعه فيه زي بتاع ماكروميجالي ماكروميجالي مفيش حد غير بيبقى عايش انا بقه كده جزء من الانسان ده اللي بره مستحيل كلنا بنحط الانسان جوه صح؟ طب لو الانسان بيعمل ايه بقى جوه المنزل بيتكعور لورا بيسقط فيه يا باشا الهايبوفايروس صح؟ فاهمين حاجه بيقولوا؟ يبقى الهيوج تانج عكسها المايكروجلاسيا. يعني ايه مايكروجلاسيا؟ سمول ماندل. يعني اسمه ماندل دورس الماندل الصغير. القلب بتاعته صغير مش على مقاسه فلما يتحط جوه يبقى ايه؟ يتكعور بره. كلام مفهوم؟ فاهمين يا ولاد؟ يبقى المايكروجلاسيا والماكروجلاسيا والتيومر ده مش عارف كده؟ جنرال بقى زي ايه؟ الاوبيزيتي والاكسيديما والاكروميجالي. عارفين ايه اكروميجالي؟ لا نفس الكلام الويسكي نفس مع الويسكي والشن الفات صح؟ ليه كالفيكشن؟ during sleep يبقى في ستوري صح؟ وبعدين نايت ميرز نكتر الرايسز وريستلسنس. النايت ميرز والريستلسنس اللي بنقول سببها ايه؟ سي ان اس هايبوكسيس بتاع بينا كده. الادويه تاني. طيب بعد كده during day time ريستلسنس اللي بينام كل شويه خلي بالك كل ما بيعملها دي ده بيصحى اصلا يبقى صح بس مش صح يقول صباح الخير عاملين دي ويرجع ينام تاني خلاص صح من النوم بس بيرجع ينام تاني ومش هينفع كده كل ما بيقطع خالص كل جسم بيعمل دي كده اصلا حيوان معنى كده ان انت بس مش هينفع يبقى يبقى عندك بول كونسنتريشن زي كده بول كونسنتريشن كل النشيط بيقول البوك كنترول يبقى ماشي كده وهي نايم سائل العربيه نايم عايز اشوف الناس كده ده ايه يوم الجمعه ودي ذاكره انت قاعد في وسط العيال بتذاكر تقول لي قاعد في وسط العيال تيجي تقعد كده على الجنب يعني انا بتكلم بتاع كده يبقى انت مختلف يوم الجمعه ما تقعدش وشك اليوم ويقعد مع نفسه عشان هو مش بيقول اي كلام في اي كلام هو اصلا بيجيب له بتاع الصبح بعد ما يفتح المظروف طبعا كده مش عارف بعض مش عارف الوضع فبالتالي لو انت قاعد كده وتبص تتفرج بقى الصوت خرم ودني كبير خرم ودني بص انا راجل بعيد المشكله اللي جنب منه عادي جدا مش عارفين نروح دي يعني بس حاجه يقول لك بص يعني مش يا مصر عليك عايز اقول حاجه كومبليكيشن ازيك يا دكتور كريستين كومبليكيشن لك ايه الهايبوكسيا بص الهايبوكسيا بتعمل لك كاردياك اريزم والكاردياك اريزم بتعمل هارت فيلير والهارت فيلير يعمل بالمونري هايبرتنشن اللي فاهم اللي فهمش خليه على البصيص كتكونيه بتعمل يا عم الهايبوكسيا دي بعمل عليها صح تعمل البتاع اللي تحتها اللي هو مين كاردياك اريزم والاريزم يعمل سبب تحتها تعمل هارت فيلير والهارت فيلير يعمل اللي بعد منه اللي هو مين بالمونري هايبرتنشن او بالمونري ايديما دايجنوز مهم يقول لك جنرال اكزامينيشن شوف بقى لو في اوبيستي ولا حاجات مين وبعدين اي انتي اكزامينيشن او سوري ديفرنشيت بين سمبل سنورنج وسليب ابني لان سنورنج كلام والسليب ابني كلام تاني
ويجي تيجي زمان الشوف بقى عنده نزل بوليت نزل تيومر هايبوبرينجر تيومر. وبعدين يقول لك نيزو فارنجوستي ونيزومتري عشان نيزو فارنجوستي اشوف لو في لارج ادينويد الكلام ده. بولي سومنوجرافي مهم تيجي في الام سي كيو. مهم تيجي في الام سي كيو. بولي سومنوجرافي. بولي يعني متعدد، سوم يعني نوم، جرافي يعني رسم. بولي سومنوجرافي. بولي يعني متعدد، سوم يعني جايب سوم يعني نوم، جرافي يعني رسم. عايز ايه يعني؟ بجيب البيشنت كده يقول لك انا عندي ستوري يا دكتور عشان يتاكد. افرض ماركو بيقول اي كلام افترا وكذب يا اياد. لازم اتاكد. هات يا عم خدها في لابوراتوري وايد ويز. يعني ايه لابوراتوري وايد؟ يعني معمل فيه جهاز EEG ECG وجهاز انالايزر. EEG اللي هو بيعمل رسم المخ، ECG رسم القلب، جهاز انالايزر شوف الاكسجين بتاعه. بعدين خلي البيشنت ينام. يا دكتوره كفايه كلام. EEG حط له الكتروس على راسه والالكتروس على الشاشه. حط له الصم اللي بيعمل بتاع اللي بتاع الاناد عشان يشوف الجهاز بتاع الجهاز يعني. بعدين هشوف الفيز اوف ستيب اللي بيحصل فيه السنورينج. انتوا عندكم كام فيز ستيب؟ 2 5 4 10 12. رابط اي موفمنت هم 5. مين؟ معلش تاني. بغض النظر يعني هتشوف الفيز اوف ستيبي اللي بيحصل فيه السنورينج يعني هو نايم خالص. بدل السنورينج تفتح في الجسم تشوف هو طلع حصل عليه الفيز يعني حصل مثلا فيز 2 خلاص يبقى السنور ده في فيز 2. وبعدين بتشوف بقى ايه كوميونيكيشن عملت ولا لا. الضيع نقطه بالاي سي جي شوف في كاردياك سكيميا ولا لا. ها؟ طيب بعدين شوف نسبه الاكسجين ساتوريشن في الدم عن طريق جهاز اللايزر. يبقى دي فكره الجلوسيميوجرافي انك الفحص ده بيتعمل في المعمل العيان الناس بتاخد ينام اثناء ما هو نايم تعمل له ايه بقى؟ EEG بجهاز انالايزر. EEG عشان نشوف الفيز والستيج مثلا في سلوري. ECG عشان نشوف الكومبليكيشن. جهاز انالايزر عشان نشوف فيها الستيج. طيب ممكن الريزومتري ده بتاع الريزومتري هتعالج ازاي؟ ولا الميديكال او الاول جنرال ميديكال وسيرجري. جنرال ميديكال سيرجري. جنرال يقول لك ايه؟ لو واحد اوبيز ما تبقاش بقى تحفر وترفص يعني هم كلمتين وانترودكشن. ها؟ يقول لك افويد سيديشن وارجو. ليه؟ هو السيديشن عامل لك ايه؟ انت تنام بالريلاكسيشن صح؟ انت اصلا مشكلتك في الريلاكسيشن دول صح؟ انت اصلا السيديشن ده كان ممكن يموت. ليه يموت يا حسين؟ من كتر ما هو ساعات ما بيقول جاص بيصحى. عارفين ولا بيقول لك ايه؟ يا عيني راحت نامت نامت في سلام. نامت في سلام. نامت في سلام دي اصلا السبب بتاعك كانت ماشي من ضمنها فول لكن اعضاء نفس الفكره يعني كل البكر بتاعي ممكن انها تعمل مثالات ستوري بتجيب ابني قال لها هات لي مثلا كبسولات ولا حاجه ثانيه تعليق مش اوضاع حبات في الموضوع بتضربوها ماشي خدمت عليها مثلا اسبوع ولا حاجه مجهود عايزه تخلي بقى تنام عن الموضوع نام بقى دي تشخر اهو ابني تصحى مفيش دي مس دي خلاص هو ابني وشرب يعني انسب خالص عارف الحاجه اللي كله عشان كده بقول لك افويد السيديشن والالكول. ماشي الميديكال بقى عندي دواء اسمه بروتربتالين الحفظ بيجي في نفس اليوم. بروتربتالين يقول لك بيعمل شورتنج للفيز مثلا في سنورنج ستيب يعني مثلا ايه؟ وليكن الستيب ده عباره عن 2 فيز 1 وفيز 2. فيز 1 ده بيبقى ايه مثلا ساعتين، فيز 2 بيبقى مثلا عباره عن 4 ساعات مثلا. فالدواء اللي بياخده اللي هو البروتربتالين ده بيعمل ايه بقى؟ يخلي فيز 1 اللي هو ده بيبقى يوم مثلا بدل ما هو ساعتين يبقى 4 ساعات ونص.
يبقى فيز 2 عباره عن كام ساعه؟ ايه؟ هي كيمياء؟ انا بقول لك فيز 1 4 ساعات، فيز 2 ساعتين. انا خليتها سوري فيز 1 ساعتين ومره والتاني 4 ساعات، خليتها ابو ساعتين ده الليله كلها 6، الليله 6 خليتها ابو ساعتين و4 ساعات ونص، يبقى كام من 6؟ يبقى ساعه ونص. يبقى بدل ما عماله تشخر وفي انسنس انها تفوت الغرفه ده هتاخدها خلال 4 ساعات يبقى ساعه ونص. فاهمين حاجه؟ شورتنج بص هو شورتنج من الفيديو ستيم حتى عامل ازاي كده. ايه ده؟ عايز كلام يا دكتور انت عارف حاجه الشرح دي بس معلومه غلط يا اولاد السجن بقى. لو عندك ديفيد سيركل، عندك بوليت، عندك ديفيد سيركل، عندك بوليت، عندك كيو، كل ده بيتشال. ده رقم 1 ماشي؟ فاهمين؟ رقم 2 بقى يقول لك ايه بقى؟ يوبيو بلاتو فارينجو بلاست، دي مهمه في فيرس كيو. سيبي كده كفاهم يا دكتور. ايه يوبيو بلاتو فارينجو بلاست؟ لو عيان عنده انرجي تونسي. ثلاث النرج تومسون اهي كيسنج تومسون بالمنظر ده كده اهو يا دكتور. ولاكس يوبيلا ولاكس سوفت بلد اهو. سوفت بلد منلتن واليوبيلا مدلدل. اعمل ايه؟ شيل اليوبي ويوبيلكتيف. شيل الريدندنت سوفت بلد، شيل منه حته يبقى بلاد. شيل الانرجي تومسون يبقى فرنج عشان دي ثلاثه فرنج الروف. انت عملت ايه كده؟ وسعت لي ممر الهواء يبقى خلصت. يبقى امتى بعمل يو بي دي بي؟ يوم اللي بدات فرنج بلس يا دكتوره كان في عندي اللارج تومسون لاكس يوبيلا ولاكس ريدندنت سوفت بلد. بشيل اليوبيلا اسمها يوبيليك، بشيل البلد بلاتيك. ها شفت منه يعني. طب والتومسون على الجنبين بتوع فارنكس يبقى فرنج، يبقى اسمعوا بعض يوبيو بلاتو فرنجو بلس. اعمل عند اليو يوبيليك، عند اليو يوبيليك، عند البلد بلاتيك. اكتب عند الفارنكس فرنجو يعني اكتب تومسلكتيف. اقرا الكلام اللي قدامك. لوب فريمز كيو. لا عشان مش واخد بالك نفسه، واخد الريدندنت اللاكس بالك. لوب ليزر اسيستد يوفل بلاستيك، ليزر اسيستد يوفل بلاستيك. يوفل بلاستيك انت عندك ريدندنت يوفل قال لك اقراها بالليزر. اسمها ايه ده؟ ليزر اسيستد يوفل بلاستيك بس. طيب من ضمن الميديكال تريتمنت فورمز برضه انا بس اقول حاجه اسمها سيدات او كباب. دي اندر حاجه بس. سيدات او كباب. ايه سيدات او كباب؟ سيلفينا. الراجل بتاع الستوري ده ايه رايك لو كميه الاكسجين كانت حلوه؟ يبقى يبقى في دور بالمصر صح؟ صح ولا غلط؟ الستوري يعني؟ لا. قال لك بص من ضمن العلاج دكتور مصر. عارفين مصر؟ مصر ده مش عارفين مصر خش ياخد دش عارفين مصر. معنى كده صح؟ في سيدات في فلوس تاخد سيدات. طب ايه رايك لو لسانه كبير طن؟ لو طن كبير تعمل ايه؟ يقطعه يا دكتور. تعرف تعمل هنا كده ونعمل حتى لو طن. يقول لك ميد لاين بالسكن، ادي ميد لاين بالسكن. شيل حته من هنا وبعدين اعمل سوشن. طيب اسمها ميد لاين بالسكن. هو مصر اللسان ده عباره عن ايه يا ولاد؟ مصر البكتيريا دي بتسمى عادي يعني. يا دكتور يا بقول لك ايه بقى؟ لو المندل صغير، المندل ريسيفنج صغير كده. بص اكسر هنا. بص هنا. اعمل مندل على الوسط.
اكثر هنا اكثر هنا شيل بص وبعدين لما اعمل حد يقول جرافيك حاجه بكسر واكسر واقول جرافيك وشيل اعمل جرافيك خلاص انا بس جرافيك اهم حاجه تركزوا انت بتحط فتحه هواء من هنا الراجل ده هتحطه 100% كده عارفين ليه؟ انسى الفوده مش محتاج والهواء بيخش من هنا عشان كده على طول. هو السيرجيكال ده بعمله بعد ما يكون اكتر من 30 بعد ما يكون كل ده راح ده اكتر من 30 مره قبلي اكتر من 30 مره قبلي